السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلبة والتلاميذ ولي ستاجير ديال لايف بي بي تي بالأخص. اليوم غادي نقومو بتصحيح امتحان ديال الباساج ديال تيست جي او جيستيون زونتربريز فاريون 2 ديال 2018، خاصة الدوسي ديال لي زوبيراسيون كورونت. دونك من بعد ما شفنا الدوسي ديال تريتمون دو سالير، دابا غنشوفو لي زوبيراسيون كورونت كيفاش نخدموه. هاد التمرين او هاد الدوسي كان عليه 30 نقطة. دونك كنظن ان كيبغي شوية ديال اللوجيك، اذا نركزو ونتابعو مزيان وان شاء الله يكون خير ونفهمو التمرين بالشكل المطلوب. نبداو على بركة الله. اذا هذا هو الامتحان اللي كان عندنا. كيف كنلاحظوا ان لي زوبيراسيون كورونت عليهم 30 نقطة بالنسبة للبراتيك. اذا نمشيو للدوسي نيميرو 5 ونخدمو لي زوبيراسيون كورونت. دوسي دي زوبيراسيون كورونت. دونك السؤال اللي كان مطروح هو باسي لي زوبيراسيون سي دوسو au journal de l'entreprise ديل دولتشي، كانت عليه 26 نقطة. دونك نشوفو لي زوبيراسيون اللي كانوا عندنا. قالوا لنا le premier 3 2016 le portefeuille de l'entreprise Del Dolce se présente ainsi. Donc la LCN 800 de 30 000 dirhams au 29 5 16 tiré sur Tiazi. La LCN 408 de 72 dirhams au 25 7 16 tiré sur l'Alami. La société Del Dolce a réalisé les opérations suivantes durant l'exercice 2016. Donc, d'abord, غيبداو les opérations ديالنا. Alors, le 3-3, avis de débit numéro 9647 relatif à des intérêts sur empreinte 1900 درهم. Alors, هاد l'opération شنو وقع فيها؟ هو اننا جانا واحد لافي دو ديبي من البنكة كيقول لنا باللي راه تقطعوا شي فلوس غولاتيف ا دي زانتيري سور امبرانت، يعني كنا واخدين واحد لامبران وتقطعوا عنا لي زانتيري، خداو لي زانتيري ديالهم. دونك اش كتعني هاد افي دو ديبي؟ بما نشرحو بما تحل اكسل حيت فيه الجورنال فوالا. دونك اش كنعنيو بافي دو ديبي؟ افي دو ديبي هو ان بالنسبه للبنكه هو ان فلوس تقطعات ليا، يعني خصنا نردو البال لان افي دو ديبي ديال لا بنك ماشي هو افي دو ديبي ديالي. لا بنك حاجه، ملي كيجي افي دو ديبي كتعني ان الفلوس خرجات، وملي كتجي افي دو كريدي كتعني ان الفلوس دخلات. فوالا دونك هنا شنو جاوني افي دو ديبي. دونك في هاد الحاله الفلوس خرجات من لا بنك. شنو السبب ديال خرجت من لا بنك؟ هو انني خلصت واحد لا تريت ديال لي زومبران. دونك كنجي للجورنال، لي زانتيري هما 6311. دونك انتيري دي زومبران اي ديت كونتر منين خرجوا الفلوس خرجوا من لا بنك. دونك 51 41 شحال خرجات؟ 1900. دونك كنجي ليبيلي كندير افي دو ديبي نيميرو. افي ديبي نيميرو شحال عندنا؟ نيميرو 9647. دونك هذا هي لوبيراسيون الاولى. لوبيراسيون الاولى اللي كانت عندي فلو 3
3. Voilà. Donc, نمشيو للوبيراسيون الثانية ونشوفو شنو وقع فيها. نمشيو للوبيراسيون اللي من بعد. Le 13.3. Règlement par chèque bancaire numéro 4574 et numéro, voilà, 78 975 des créances suivantes. Donc, خلصت des créances suivantes بدو chèques. شنو هما الأولين؟ شنو هو الأولى؟ هو الديبو دو غارونتي. دونك حطيت واحد الغارونتي. كنجي للجورنال، كنمشي للبلان كونطابل، كنقلب على كوسيونمون ديبو اي كوسيونمون. دونك ديبو اي كوسيونمون حنا اللي خلصنا. دونك ديبو اي كوسيونمون فيرسي. فوالا سي 2486. 2486. كنجي ندير في الديبي 2486 ديبو كوسيون فيرسي. شنو خلصت عاوتاني؟ بري او بيرسونيل. خلصت بري، عطيت بري او بيرسونيل. دونك كنجي نقلب على بري او بيرسونيل. دونك بري او بيرسونيل هي هادي 2411. 2411 contre H, chèque خرج. donc la banque 6141. كنجي هنا كنشوف donc 14000 في 10000. هنا 14000 وهنا 10000. شحال خرجت من لا بنك؟ خرج لا صوم ديالهم هي 24000. دونك 24000 اللي خرجت. فوالا شنو هو هنا؟ غندير شيك نيميرو. شيك نيميرو، ندير لي نيميرو ديال دوك لي دو شيك اللي عندي. فوالا باش منضيعوش الوقت. لي بيلي راه معروف شنو كنديرو. دونك لو 5 3 لو 5 4 هنا لو 13 4 لو 13 3 plutôt le 13 3 هنا le 5 4. donc le 5 4 شنو هي l'opération اللي كانت عندي؟ acquisition par chèque bancaire numéro d'un fonds de commerce. donc شريت واحد فون دو كوميرس، واحد قهوة ولا المهم فون دو كوميرس. دخلت على واحد القهوة، شريت واحد المعمل، شريت شي حاجة. دونك ديك الفون دو كوميرس اللي شريت شنو فيه كليونتيل، فيه موبيلي دو بيرو، فيه مارشانديز، فيه كليون، وفيه حتى فورنيسور. دونك شريتو بلي ديت ديالو. دونك كيفاش غندخل هاد لي زوبيراسيون؟ غيدخلوا على هاد الشكل. فوالا دونك كليونتيل اذا فون دو كوميرس. كنجي كنقلب على فون كوميرسيال. دونك هي 2230. دونك كنجي هنا كندير 2230. شريت كليونتيل. من بعد شنو شريت عاوتاني؟ موبيلي دو بيرو. دونك موبيلي دو بيرو سي كلاس 2 توجور. موبيلي دو بيرو فوالا موبيلي دو بيرو هما هادو 2351. 2351. شنو شريت عاوتاني؟ مارشانديز. مارشانديز سي كلاس 3. كنمشي كلاس 3. فوالا مارشانديز 3111. شنو عاوتاني؟ كليون. دونك خديت حتى الكريديات اللي كيتسال للناس. كليون سي 3 4 2 1.
هادشي خلصتو بشيك، دونك لا بونك 6141 وخديت معاهم حتى كريديات خصني نخلصهم ديال الفورنيسور، دونك 4111. فوالا. دونك دابا نعمر كليونتيل 24000 درهم، موبيلي دو بيرو 52000 درهم، مارشانديز 6000 درهم، 52000 درهم، مارشانديز 6000 درهم. والكليون شحال كيتسال هاد السيد اللي شاش عندو كليون؟ 58000 درهم، دونك 58000 درهم. وغادي نخلص عليه في لي فورنيسور 9000 درهم ديالو. فوالا، نخلص عليه 9000 درهم. دونك بشحال شريت انا هادشي؟ لوجيك ديال البارتي دوبل. بشحال شريت بلاص 100 ديال هادو موان هذا، لانني ما غنخلصش ليه الفورنيسور غنخلصو عليه، دونك غنقصو ليه من الثمن باش غادي نشري من عنده، لانه غيبقى كريدي عليا. دونك غادي نخلص 13000 او 131000 درهم اللي غادي نخلص، وغادي نخلص 9000 ديال الفورنيسور. دونك انا عاوتاني في اللي بيلي غنجي غندير شيك نيميرو كذا. لوبيراسيون اللي من بعد فوند مارشانديز او كليون تومي. بعنا كليون تومي، بعنا ليه سلعة، مونطون بروت 126000 درهم، remise 5%, TVA 20%, transport forfaitaire. دونك يعني ترونسبور فورفيتير، دونك بعنا ليه بلي بروبر مويان ديالنا، يعني بعنا ليه وغنصيفطو لي ترونسبور من عندنا فورفيتير ديالنا 240 درهم تي تي سي، تي في 20%، امبالاج كونسيني 212 كاس ا 10 درهم اور تاكس الوحده. فوالا. دونك لوبيراسيون غتكون على هذا الشكل. اولا خصني نحط الفاكتور، الا ما حطيتش الفاكتور انا ما غنعرف ما نحط في الجورنال. دونك الفاكتور هي هادي. دونك مونطون بغيت شحال بعنا الكليان، بعنا ليه 126000 درهم، 126000 درهم. درنا ليه غوميز ديال 5%، ياك درنا ليه واحد الغوميز دو 5%. دونك هنا هادي كتساوي المونطون بروت فوا 5%. دونك حيدنا ليه 6300 درهم. دونك النت كوميرسيال باش غنبيعو ليه هو 11970 درهم، 119 درهم بلوتو 700 باش غنبيعو ليه. دونك غنزيدو عليه تي في ا. دونك هنا نحيدو هادي لان هادي كانت ديال فاكتور اخرى، نحيدو هادي. دونك زدنا عليه تي في ا، زدنا عليه. دونك هي 14640، 143640. دونك هذا هو الثمن باش بالتي في ا. شنو غنزيدو عليه عاوتاني؟ غنزيدو عليه 240 درهم ديال ترونسبور. دونك غنزيدو عليه 240 درهم. شنو غنزيدو عليه عاوتاني؟ غنزيدو عليه او نحطوها مقاده باش نمشيو نعرفو التي في شحال نعرفو. دونك 240 ديفيزي باش نعرفو شحال اور تاكس ترونسبور حسبناه عليه اور تاكس. 240 divisé sur 1,2 c'est 200. donc transport 200. TVA ديالو هي 40.
دونك هنا كاين بور و تي. شنو عاوتاني زدنا عليه؟ دونك بور و تي. شنو عاوتاني زدنا عليه؟ زدنا عليه لومبالاج كونسيني 212 كاس اور تاكس. دونك غنحسبو عليه 212 كاس فوا 10%، فوا 10 درهم عفوا اور تاكس. شحال كتساوي؟ هي 2120 درهم. هادي اور تاكس، ولكن انا راه ما غنحسبهاش لي اور تاكس، راه غنحسبهم ليه بالتي ديالهم. دونك هادي لومبالاج هي 2120 وغنحسب ليه التي ديالهم. دونك تما فوا 20%. التي ديالهم هي 424. هادي هي التي ديالهم. فوالا. دونك هاد السيد شحال غيخلص لينا؟ غادي يخلص لينا هادشي كامل. دونك تساوي لا صوم ديال هادو كاملين. دونك غيخلص لينا 146 ألف درهم و 424. هادشي اللي غادي يخلص لينا هاد السيد. فوالا. دونك غادي نجيو دونك فاكتور نيميرو كذا كذا، فوند دو مارشانديز او كليون تومي، فاكتور نيميرو، مونطون بروت كذا كذا، ترونسبور فورفيتير. دونك ما قالوش لينا واش خلص ولا ما خلصش. دونك كتبقى كليون. دونك 3421 كليون. هاد كليون بشحال غادي يخلص؟ غادي يخلص هاد لو مونطون. فوالا. هاد لو مونطون شنو حسبنا عليه؟ بعنا ليه سلعة فون دو مارشانديز بشحال؟ بالنيت كوميرسيال. وهذا بعنا ليه سلعة بهذا. هاد السلعة زدنا عليه واحد تي او زدنا عليه نديرو البور هو الاول. دونك برودوي اكسيسوار. بور بالنسبه لينا حنا ملي كنصيفطوه كنعرفو فورفيتير، ملي كنصيفطوه حنا كيولي غير برودوي اكسيسوار. دونك كنجي لكلاس 7. دونك هنا كنقلب على البرودوي اكسيسوار. فوالا. برودوي اكسيسوار هو هذا. دونك بور اي فري اكسيسوار فاكتوري. دونك هذا هو الكونت ديالي. كنجي كنديرو هنا نيميرو دو كونت، شنو عاوتاني دابا التي. حسبنا البور، دابا غنحسب التي. تي فاكتوري. دونك 4455 عفوا 4455 تي فاكتوري. شحال فاكتورينا عليه ديال التي؟ عفوا. دونك البور شحال حسبنا عليه؟ بور 200 درهم. شحال فاكتورينا عليه التي؟ فاكتورينا عليه التي ديال 20% ديال فوند مارشانديز اللي هي 23940 زائد تي ديال البور اللي هي 40 درهم، زائد دابا خصو يخلص لينا داك لومبالاج
دونك كليون كنجيو كنحطو لومبالاج كلاس 4. دونك هي هادي كليون ديت بور امبالاج ماتيريال كونسيني 4425. دونك هي 4425 شحال؟ دونك هنا غنحسبو عليه بالتي في ديالها. دونك هي 2120 اللي هي اور تاكس بلس 424. دونك غادي يخلص لينا 2544. دونك نشوفو واش بارتي دوبل واش هادشي مقاد ولا لا. دونك نتاكدو كالكوليتريس ديالي. دونك عندي 424 او نبداو من الاول 119,700 زائد 200 زائد 23,980 زائد 2544 شحال كتساوي 146,424. دونك هي اللي عندي هنا. اذا المسائل ديالي مقاده. كنجي هنا كندير فاكتور نيميرو لي بيلي فاكتور نيميرو كندير فاكتور اللي عندي. دونك واضح لوبيراسيون ديالي واضح. نمشي نشوف لوبيراسيون اللي من بعد. لوبيراسيون اللي من بعد بعدا هادي في لو 12 4 لو 12 4. دونك نشوف هنا شنو عندي لو 24. دونك لو 24 نقرا لوبيراسيون ديالي بشويه ونفهمها. شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا فاكتور دافوار. دونك عطينا واحد الفاكتور دافوار نيميرو 524 relative au retour de 100 caisses à 8 dirhams l'une. alors شنو درنا في هاد الحاله هادي؟ شنو درنا في هاد الحاله هو ان داك الشخص داك الكليان ديالنا صيفط لينا رد لينا 100 كاس. هذوك لومبالاج اللي صيفطنا ليه حنا 212 ورد لينا 100. دوك ال100 اللي ردهم لينا ربما ليطا ديالهم ما بقاتش كيف عطيتهم لينا انا. دونك حنا استيمينا ان الثمن ديالهم هو 8 دراهم. انا بعتهم ليه ب 10 دراهم اور تاكس، ولكن انا فاش ردهم ليا انا قلت ليه غنعطيك فيهم 8 دراهم ما غنعطيكش 10 دراهم. دونك هنا كاين واحد الكان واحد الرباح، ربحت في هذوك لي كاس اللي بعت ليه. فاهمين؟ دونك خصني نرد ليه فلوس. دونك الفلوس اللي خصني نرد ليه شنو هما؟ كنجيو اولا هاد الكونت هذا اللي كنت كريديتي درتو في الكريدي هنا راه خصني نقص منه. دونك خصو يولي في الديبي. دونك هي 4425 ثم الفلوس اللي غنقصهم من هذا فين خصني نديهم؟ خصني نعطيهم للكليون. دونك هي 3421. وانا داك الكليون واش غنعطيه الفلوس اللي غنقص كاملين؟ لا، ما غنعطيش الفلوس اللي غنقص كاملين، غناخد منهم، غنعطيه غير واحد القدر لانني حسبتهم ليه غير ب 8 دراهم. دونك في هاد الحاله اش كتولي؟ كيولي واحد البوني اللي كنا شفنا في الكلاس 7 اكسسوار. فوالا هو هذا. دونك هنا كيولي واحد البوني كنجي كناخدو كنحطو هنا النيميرو دو كونت ديالو هي هادي 71275. فوالا انا نهار خديت من عنده فاش خديت من عنده الكونسينياسيون، فاش خديت من عنده كيف كنقولوا حنا الكارانتي بحال ملي كنمشيو عند مول الحانوت ولا هذا، فاش خديت من عنده الكارانتي، هذاك الكارانتي اللي خديته من عنده راه خديته من عنده بالتيفيا، يعني حسبت ليه التيفيا. دابا ملي وليت انا رابح فيه راه خصني نديكلاري التيفيا بيان سور. دونك هنا كنجي كندير تيفيا
facturé. Donc il y a 4 4. Donc كنجي هنا كندير 4 4 5 5. دونك علاش فاكتوري؟ فاكتوري لانني نهار شريت لي زومبالاج راه درت تي في ريكوبيرابل سور شارج. دونك سي نورمال هنا ملا انا داك السيد غادي نربح معاه فيهم راه غادي نفاكتوري عليه تي في. فوالا. دونك هنا نجيو دابا نشوفو شنو كاين. دونك هاد السيد هذا شحال رد ليا قلنا من كاس؟ رد ليا 100. وداك 100 كاس بشحال حسبتهم ليه؟ حسبتهم ليه ب8 دراهم. ما علينا. انا باش نقصهم من لي ديت ديال لومبالاج اللي عندي اللي انا واخد عليه خصني نخرجهم بالثمن ديالهم الاصلي. دونك شحال كانوا ساويين؟ دونك دوك المية شحال كانوا ساويين؟ دونك 100 في 10 هادو اور تاكس ياك، لان الثمن ديالهم انا عطيتهم ليه ب10 دراهم اور تاكس. غادي نزيد عليهم التيفيا. التيفيا هي 200 درهم. دونك 200 درهم على 1000 درهم هي 1200. دونك كانوا ساوين 1200. فوالا كانوا ساوين 1200. دابا انا الكليون شحال قلت لي غنعطيك؟ الكليون قلت لي غنعطيك فيهم غير 8 ديال الدراهم. دونك هي 8 في 100 هي 800 درهم. 800 درهم خصني نعطيه التيفيا ديالو عليهم. دونك فوا 20 ديفيزي سور 100 شحال كتساوي؟ هي 160. 160 غنزيد عليها 800 درهم الثمن ديالهم. دونك هي 960 درهم اللي غنعطيه. غنعطيه 960 درهم. 960 درهم اللي غنعطيه انا شحال خديت منها؟ انا شحال ربحت فيها اور تاكس؟ انا كنت عطيتهم ليه ب10 دراهم وربحت فيها 2 دراهم، لان غنرد ليه غير 8 دراهم في الواحد. دونك هي 2 في 100 كاس. دونك هي 200 درهم. دونك انا غنربح 200 درهم. ديك 200 درهم شحال التيفيا ديالها؟ فوا 20 ديفيزي سور 100 شحال الثمن؟ هو 40 درهم. هي 40 درهم التيفيا ديالها. دونك الا جينا نحسبو معايا 40 درهم زائد 200 زائد 960 1200 درهم. دونك كاين ليكيليبر عندي. فوالا. دونك هذه هي لوبيراسيون ديال 20 افريل. اذا باش نمشيو لوبيراسيون المواليه نشوفوها في فيديو اخر نكتفيو بهذا القدر، لان حنا ديجا هذا الفيديو ديباسا 30 دقيقه. دونك باش ما نطولوش لا فيديو، باش ما نكبروش الحجم ديالو، باش يمكن لينا نلوحوه في اليوتيوب. دونك غادي نقسمو هاد ليكزارسيس الى جزئين. غادي نديرو الجزء الثاني، غادي تلقاو الرابط ديالو تحت هاد لا فيديو في الديسكريبسيون باش يمكن لكم تكملوا ليكزارسيس. الوغ الى فيديو اخر، استودعكم الله.